خوتي المغاربه، السلام الله عليكم. اليوم غنهضروا على اوبر، كيفاش طوموبيلتك ترجعها طاكسي وكتخدم اي وقيته بغيتي وكتحبس في اي وقيته بغيتي، mais ضروري من الشروط. الشرط الاول تكون عندك طوموبيله at least الموديل ديالها على الاقل يكون من 2004 فما فوق، يكون اربعة البيبان. ثاني شرط يكون عندك driver license clean، يعني permis يكون نقي، يكون عندك l'assurance ديال الطوموبيله. ورابعا تكون عندك ال background check ديالك تكون clean، يعني السجل الاجرامي ديالك يكون نقي. بمجرد ما كتنهي الرحله، التطبيق يعني ال app اللي في التليفون ديالك كيقول لك في البلاصة شحال ربحتي ديال الفلوس، وكيمكن لك انت وال client في نفس الوقت تنقطوا بعضياتكم من 1 حتى ل5 نجوم. كما يمكن لكم تخليو التعليقات فيما يخص الرحلة والمعامله. مع اوبر ماشي ضروري الكرافاطه، تكون لابس نقي وصافي، لانه ال client كيحترم ال driver اللي présenter راسو مزيان. هذا النظام كيضمن الجودة للطرفين. انت كسائق دائما كتبحث على 5 نجوم، لانك الى خسرتي النجمات ديالك فان ال système automatiquement كيقصيك من العمل. دابا نعطيكم des tricks باش تكون عندك ديما 5 نجوم، ديما يكون عندك star، 5 star، باش تبقى تحافظ على خدمتك، حيت الا هبطوا لك النقاط كتخسر الخدمه. ديما في الطوموبيله يكون عندك الماء، ديما ال client ديما offrir، قول له واش بغيتي الماء، كيبغيو هاد القضيه. ديما يكون عندك chargeur في التليفون، الا بغى ال chargeur ديالو ديما تحط ليه واحد اللور. بمجرد قبولك لاي appel بخصوص اي رحله، فان التطبيق كيقول لك انت والزبون في نفس الوقت على شحال ديال المسافة والوقت اللي كاينه بيناتكم. عندك 15 ثانية باش تقبل l'appel ملي كيبيبي تليفون، وهذا كيعني انك تواجد في اقرب نقطة للقيام بهذا العمل وانك الاصلح والاسرع، وهذا كيكون في صالحك وفي صالح ال client. دائما ملي كنبغي نبدا الخدمة حتى كنكون وسط طوموبيلتي، حيت الوقت كيتحسب. ملي كندخل طوموبيلتي كنشعل ال app انني راني خدام. دابا الا بغيت نخدم كيما شفتوا غادي نمشي اونلاين، غادي sign in. انا مشيت دابا، انا انني موجود. كنقول لهم alors اقرب واحد في هذه النقطة غادي يعيط ليا، كيقول لهم طوموبيلتي فين كاينه وشحال بعيدة على ال client. في نفس الوقت كيعطيك ال map، كيقول لك فين مضوبله. بحال دابا كتشوفوا هنا، الا مشيت لبوسطن ولا مشيت لبروكلين ولا برايتون الثمن مضوبل. alors كتحاول تمشي مع ال map، الخريطه، وما كيعطيك الخريطة البلايص اللي نايضه فيها كما كنقولوا. دابا انا ما خدامش، ما بغيتش نخدم، غادي نخرج go offline. انا ما بغيتش نخدم دابا. OK، alors اول حاجة GPS، ضروري يكون عندك GPS في الطوموبيل. ما عندكش طوموبيله فيه GPS، كتشري GPS، هنا موجودين، كتاخذ GPS باش كتخدم به. ضروري GPS. اول حاجة كتسول ال client الا كان كيعرف شي طريق مختصره. ديما كتمشي مع ال client هو الاول، كتتبع الطريق ديالو، ما كانش كدير GPS. الا ما قبلتيش ال appel فانها كتمشي automatiquement الى السائق اخر اللي هو كيتواجد في نقطة ابعد منك، لهذا من اللائق تقبل اي مكالمه. اقل من دقيقة الطوموبيله تغسلات. الشروط ضروري الطوموبيله ديما تكون نقية. OK، ولا ما بغيتيش تخدم ببساطة سير offline، يعني طفي تليفونك. اوبر ما كتحتاج كريمه، فقط السيارة ديالك تستعملها باش دير فلوس. مزيانه لاي واحد خدام وبغى extra money، ومزيانه كذلك الناس اللي كيقراو، لانهم يخدموا وقت ما بغاو ويحبسوا وقت ما بغاو. عمرك ما تبرك على البوطونه ديال بداية الرحلة حتى يكون ال client داخل السياره. كما قلت لكم خدمة سهلة ماهله، الا درتها اي واحد ممكن يديرها. اوبر انتشرت في جميع الولايات الامريكيه، بل وصلت حتى لاوروبا وكندا. نتمنى انها توصل المغرب، لانه مالين الطاكسيات و surtout ديال كازا تشرو بزاف. بعد انتشار خبر بداية خدمة أوبر في المغرب، انقسم المغاربة بين مؤيد للفكرة نظرا للنظام الرائع والجيد الذي تعتمد عليه، وبين رافض أو مستبعد لنجاح الفكرة بدعوى الأمن وعدم استعداد جل المغاربة لتأدية واجب التنقل بالاقتطاع من الحساب البنكي. وللتذكير فقط، فإن أوبر تفتح لكل زبون وسائق لديها ملف خاص يتوفر على صورته ومعلوماته الخاصة، ويمكنها عبر تطبيقها المتطور تتبع تحركات السائق بل وتحديد مكانه في ثواني. السيارات التي تعمل لأوبر تنقسم إلى ثلاث نماذج، وتدعى الأولى بأوبر إكس، وهي السيارات العادية وتكون أثمنتها جد مناسبة، ثم أوبر إكس إل، وهي السيارات ذات الحجم الكبير والتي تكون فيها المقاعد 6 فما فوق، ثم أوبر بلاك، وهي السيارات الفاخرة وسيارات الليمو. السلام عليكم، see you next.